الله تبدا هذه المنافسة. احنا رانا نوجدوا لهذه المنافسة بكل اريحية، ولازم نوجدوا لها parce que راه في بلادنا الحاجة الاولى، والحاجة الثانية راح تكون l'objectif تاعنا. ان شاء الله. المجموعة تاع المنتخب الوطني كيف يراها احمد قندوسي؟ مجموعة متماسكة والحمد لله، كاع ولاد فاميليا وكاع رانا عائلة واحدة. المجموعة التي تنافس المنتخب الوطني ليبيا، مدغشقر، اثيوبيا. ما يخفالكش، هما كاع عندهم طموح واحد انهم يتوجوا بها، وراهم جايين هنا ماشي باه ينافسوا برك، هما جايين ينافسوا على الكاس، وحنا ان شاء الله راح نتاخذوا كل ماتش كانه نهائي. بلا تكره، هذه المسؤولية هي اللي تخليك تقدم المزيد، تخليك تمد كاع واش عندك وتزيد من عندك اكثر واكثر. ان شاء الله. نهار السبت امام المنتخب الغاني اخر مباراة وديه تحضيرية، اكيد تبحثون عن الاستثمار في هذه المباراة الودية. احنا كاع المباريات الودية اللي لعبناها كانها مباراة اساسية، وما يخفالكش بقات لنا سيمانه ونبداو les compétitions، تسمى لازمنا هذا الماتش ناخذوه بجدية ونعتبروه كانه ماتش اساسي. bien sûr تدي المعالم تاعك باه ال premier match ان شاء الله نكونوا في المسؤولية. غادي ندير كاع اللي ان شاء الله وكاع باش ما نخيبش الثقة تاعها اللي دارها فيا ونفرح الشعب الجزائري ان شاء الله. ان شاء الله حنا ماشي نخمو في الاحتراف ولا الحاجة الاولى نخمو فيها هي باش نفرحوا الشعب الجزائري ان شاء الله. bon الهدف تاعنا باين، حنا نروحوا match par match ان شاء الله، وباش في كل ماتش نديروا اللي علينا ان شاء الله، ومع الاخر ان شاء الله تكون حاجة مليحة ان شاء الله ونكونوا من فريق يتوج بهذه البطولة ان شاء الله. كلمة حول الملعب الجديد. وملعب براقي ملعب عالمي ان شاء الله، يكون فال خير علينا ان شاء الله. نطلب من الجمهور الجزائري ان شاء الله يدعمنا ويكون بقوة ان شاء الله ويساندنا. Bon, bien sûr، احنا c'est l'objectif هذا باين، احنا عندنا الشان هذا لازم في بلادنا ما لازمش نفوتوا الفرصة هذه. احنا راح نجيريو match par match، ما parce que البطولة هذه ما تقدرش تقول لك احنا نديوها ولا ما احنا مش نديوها. احنا نديروا ال possible تاعنا ان شاء الله باه نجيريو match par match، وان شاء الله وعلاه لا ما نتوجوش بالبطولة ان شاء الله. ان شاء الله هذا الملعب تحفة، وين خفاش عليك عندنا وين درنا une séance هنا صافي 16 اللي فات، وين ملعب تحفة. نشكر الدولة الجزائرية اللي وفرت هذه الملاعب كاع في الجزائر، وان شاء الله بداية مقابله غانا ان شاء الله نفوزوا ويقعد toujours الفوز في هذا الملعب ان شاء الله. الاسابيع الماضية كنت مصاب.